السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم كيكة الليمون المنعشة وسهلة التحضير. الصورة تحكي على نفسها. نتمنى تجربوها ونبداو في تحضير الوصفة. عندي 4 حبات بيض بحرارة المطبخ، عندي كاس حليب، كاس ناقص أصبع سكر، عندي 2 كيسان فرينة ونص كاس زيت ومبشور ليمون و2 أكياس خميرة كيميائية. البيض درت معاه قرصة ملح ونبدا نضرب هكذا، نضيف السكر تدريجيا ونخلط بال batteur، نزيد نص كاس زيت ونخلط، نزيد نص zeste de citron ونخلط، نزيد كاس حليب نضيف تدريجيا ونخلط، ونزيد عصير حبة ليمون ونخلط مليح. وفي الاخير كما راكم عارفين الفارينه مع الخميره كيميائية. درت 2 كيسان فارينه، نغربلها هكذايا، وما كنضيف لها 2 اكياس خميره كيميائية ونخلط بالفوي. هكذايا نخلطها مليح. نجيب ال moule تاعي، كنت في beurré fariné، درت له الزيت ولا زبدة والفارينه، رشيناه بالفارينه ونفرغ الخليط تاعي. نكون شعلت الفرن مسبقا على 180 درجه، عفوا 170 درجه من تحت. كي يحمروا الاطراف نعاود نشعلهم من الفوق، يطيب مده 20 دقيقة. من جهة عندي نص كاس سكر glacé، انا رفدت لي هذا ال glaçage نص كاس، مع الاول درت 4 مغارف ما تكازت، مع 3 مغارف عصير ليمون. تبداو تخلطوه هكذا تدريجيا حتى يجيك قوام كشغل glaçage يسيل كشوكولا، ما عقد بزاف ما جاري بزاف. انا الكمية خدات لي قلت لكم نص كاس سكر مع 3 مغارف كبار عصير ليمون، كفاتني. شوفوا القوام تاعها كيفاش جا، شوف هكذا يعني نحبوا القوام. ça dépend كل وحده وال sucre glace تاعها كيفاش. انا المهم دات لي نص كاس sucre glace مع 3 مغارف عصير ليمون. اي طيب لي الكيك تاعي برد، نديموليه نحطو في تبسي ونزينوه كيما نحبو. هاوليك الكيك تاعي نزينو بال glaçage. شوفوا ال glaçage القوام تاعو كيفاش جا. وفي الاخير اللمسة الاخيرة نديرو le zeste de citron هكايا نشبحو bien، يجي ما شاء الله. كيكة تستحق التجربة، منعشه وبنينه. في الاخير نشبحو بمبشور ليمون هكا zeste de citron، يعطينا واحد البنه. نتمنى تجربوها. في الاخير هاي الكيك تاعي وجد. نتمنى تجربوه، نتمنى يدير ال buzz، تعجبكم الوصفة، ونتلاقى في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.